مساء الخير للجميع. ملاحظة: هذا الفيديو لا لاسترجاع حسابات ولا لتأكيد الحسابات ولا لأي شيء. هذا الفيديو خاص بالمشتركين الأعزاء. انت يا قلبي اللي جاي تجيلي خاص على الفيسبوك، هلا بيك، كل الهلا بيك، بس تعال انت تريد ترجع حسابك، خلي شوي عندك اسلوب وياي واحترم مقابيلك. ثاني شي لا تزيد الميانة وياي، يعني لاني بحاجتك لاني بحاجة اي شي، واللي جاي اسوي كله بلاش مجاني، ما جاي اخذ من واحد مقابل. واللي يقول انت تاخذ مقابل خلي يجيني واعتب علي القناة كلها احذفها اذا دورت مقابل ويا واحد. ثالث شي من تريد تقول لي انا محتاجك وهاي عيوني الك، تدلل ارجع لك الحساب بس بخطوات. اذا حسابك الاسم والمواليد ما هي متطابقة لا تجي، انا هاي جاي اقولها قبل مقطع، لا تجي ولا تتعب حالك لان راح اعلسك وما ارد عليك. حسابك مواليدك غلط والاسم هم غلط، يعني اسم مخليه مزخرف واسم مو مطابق للهوية، لا تقول لي رجعه لان هذا من المستحيل يرجع، وانا ما اريد اتعب حالي وارجع لك حساب وهو اساسا ما يرجع. عندك حساب معلوماته صحيحة من عيني تكرم ارجع لك الحساب ومنون الك انا همه بعد، بس ما تجيني وتقول لي رجع لي هذا الحساب وما ادري بركة الله يرجع، لا حبيبي ماكو بركة الله يرجع ولا هاي. هم شركة لو شي يسحب هابي شركة وهلا هلا وبرنامج روبوت يرد عليكم هي يجي ويفتح لك الحساب بركة الله، لا حبيبي مو بركة الله، بركة الله من حسابك معلوماته صحيحة تقول يرجع، هذا بركة الله. ما تجي وتقول لي حسابي من معلوماته ما متطابقة وتقول لي رجعه، لا حبيبي لا تجي ولا تتعب حالك، حسابك مأكد من قبل وطاير ومتعطل انتهاك، حتى لو دائمي ارجع لك يا بانا تكفل ارجع لك، بس ما تقول لي حسابي معلوماته ما متطابقة لا تجي ولا تتعب حالك. خوش عزيزي المشاهد، وحياكم وكل الهلا بيكم، وهاي قناتكم قناة عبودي البصراوي وبخدمتكم. فماشي حبايب قلبي، وهذا حسابي اللي يريد يبحث علي لا يتعب حاله بالبحث، فقط ادخل على البحث وخلي هذا رابط 9955 Y يطلع لك حسابي اول واحد عبودي البصراوي، تدخل عليه هذا حسابي. ماشي حبايب، وان شاء الله ما راح اقصر ويا حدا وكلها ارد عليها، انا ما احقر واحد ولا متكبر على اي شخص، لا بالعكس الكل على راسي. وحياكم من المغرب، لبنان، مصر، السعودية، يا هلا بيكم كل الهلا. وان شاء الله انتو شوفوا انا يعني جاي اشرح واتعب حالي المن لروحي غير الكم، غير اريدكم تستفادون وتتعلمون ويرجع عن حساباتكم. خو ما اشرح انا وانت تجي على الواهس تقول لي ما فهمت، يابا حتى لو تقول لي ما فهمت وشرحك ما ادري ايش ما اردك، اقول لك دز لي حسابك. بس شوف انت تعرفني انا انشر فيديوهات ولا جاي ارجع حسابات، بس ما تقول لي انا ما ادري بك ثقة وما ادري ايش وما تطلع الهوية. حبيبي انا عندي فوق 1000 هوية، ماني محتاج هويتك ولا هوية غيرك، انا اساعد العالم، هويتك اكمل منها احذفها ما اخليها بالاستوديو مالي، وما عندي دقات ناقصة ويا حدا. فالمرجو منك لا تجي تقول لي يا عبودي امانة عندك الهوية وما ادري ايش، يابا اذا مو ثقة وما ادري ايش، لا تجي ولا تتعب حالك. الهوية مأكدة تجيبها لي انا اسوي لك اياها، تريد هويات انا اكد لك حسابات، بس ما تقول لي ثقة وما تطلع ارزقك block، لا تجي لي وتقول لي هيك. انا اهم شي عندي كرامتي، ودير بالك تقول كلام شوية عن الثقة ما ادري ايش، انا رب الثقة، انا ماكو اوثق مني بهاي العالم كله، لو تدور الفيس كله ما تلقون مثل طيبة قلبي، فلذلك استغلوا هاي الطيبة لمصلحتكم مو تنحرفون. وثاني شي اكو مقاطع، اكو تعليقات باليوتيوب جاي يسبون ويغلطون، اللي حاب اقول لك هاي اخلاقك وما اتجاوز عليك وحاقرك وما ارد عليك، خليك مثل حشاكم الحمار بس ينقهق وما حد يرد عليه، والحقراني قطع عن المصران. اما تعليقك يعكس ذوقك، يعكس اخلاقك، تعلق زين هذا لمصلحتك يفيدك، هذا انا جاي يفيد العالم، هم يجي باكر عقبه تطيح. يو يوقف لك. اذا تجي لي انا اوقف لك، غيري ما يوقف لك، يعرسك وما يرد عليك. فيا حبايب، المرجو منكم ان اذا تريدون اساعدكم يكون الحساب معلوماته متطابقة، ماشي حبايب؟ وانا ان شاء الله ارد لكم بدون اي مقابل حبايب قلبي. والى اللقاء ومع السلامة، وان شاء الله استفاديتوا حبايب قلبي. وهاي قناتكم بعد ما اوصيكم، لايك واشتراك بالقناة حتى يوصلكم كل جديد. مع الف سلام.